ساعة المنبه. طبعا من مميزات ساعة المنبه إن بإمكانك تشغل المنبه على صوت الأذان أو الجرس العادي. ضبط المنبه أو الوقت من الأزرار الخلفية. هذا الزر خاص بضبط الوقت، وهذا الزر خاص بالمنبه. وهذا الزر خاص بالاختيار ما بين صوت الجرس العادي وصوت الأذان. ده غير إنه مزود بلمبة لرؤية الوقت في الظلام. وعلى يمين الساعة زر خاص بإيقاف الصوت وإعادة التشغيل مرة أخرى.